أمطري حبا وطهرا يا سماء، واملئي الأرجاء سحرا ونقا. Cancer found its way into your brain. So we pay for your treatments, your oxygen machines. Peter, you that's enough. are a side effect to an evolutionary process that cares little for individual lives. You are a failed experiment in mutation. السلام عليكم، كل عام وأنتم بخير. أبو قبلة عمل حلقة في العنوان بتاعها بيرفع المضاف إليه وجاي يفصل بين القرآنيين وأهل السنة. لكن الآية بكل وضوح بتقول: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله. أيديهما. أبو قبلة حب يكلمنا عن حد السرقة، فجاب واحد بيعبث بكلام الله عز وجل. تفسير على الشكل الآتي: والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما. قطع تختلف عن بتك. قطع ليس لها علاقة مع كلمة بتك. سرقة تختلف عن كلمة السارق. القرآنيون منكرو السنة فيهم سمة واحدة مشتركة، وهي أنهم ليس فيهم عالم شريعة واحد. كلهم بلا استثناء لم يكونوا علماء حديث ولا علماء شريعة، لا يعرفون أصول الشريعة أصلا. فلما بيلاقوا كم شبهة حول الإسلام يقول لك سهلة، ننكر النصوص التي وردت فيها هذه الشبهات، وهذا موقف أهبل. طيب لو كانت الشبهة في القرآن ماذا تفعل يا منكر السنة؟ قال لك نؤول النص القرآني بإخراجه عن معناه وعن ظاهره، وهذا موقف مجنون حرفيا، موقف يؤدي للإلحاد في دين الله عز وجل لمن يصدق هذا الهبل الذي يصنعه منكر السنة. الله عز وجل حذر من التقول على دينه بغير علم، قال تعالى: فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم. وقال تعالى: فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. منكر السنة بيفتري على الله كذبا، ينكر أحاديث صحيحة، يؤول النص القرآني بإخراجه عن ظاهره وعن معناه. أي حد جاهل بمسألة معينة في الشرع منكر السنة يقول له اشتري دماغك، ننكر النص الذي وردت فيه هذه المسألة. فهلوة. أما أهل السنة فيعلمون هذا الجاهل حتى يفهم المسألة التي أشكلت عليه، وبالتالي يزداد رسوخا في العلم. إذا ما يقوم به منكرو السنة أو من يسمون بالقرآنيين إنهم يؤولون النص الشرعي حتى يتوافق مع العقول البلهاء. أما أهل السنة فإنهم يضبطون هذه العقول البلهاء حتى تفهم النص. فإذا زال الجهل من الإنسان استوعب النص وأدرك الحكمة وازداد تسليما لشرع الله عز وجل. بينما كلما ازداد منكر السنة تأويلا للنص الشرعي كلما ازداد انتشار الإلحاد بينهم. قبل أن نبدأ هذه الحلقة، في حلقة عملتها بعنوان 10 أسئلة أتحدى بها منكر السنة، 10 أسئلة تثبت بطلان مذهب منكر السنة. رابط هذه الحلقة في أول رابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق، فشاهدوها وانشروها بين منكر السنة. لا يحصي لساني ثناء عليك، فكل صلاحي منك وإليك، عظيم العطايا مبسوط يديك. ندخل بقى على موضوع حد السرقة ونشوف كيف أن أهل السنة يعلمون صاحب الشبهة حتى تزول الشبهة وحتى يزداد تسليما لشرع الله عز وجل ورسوخا في العلم. الأمر في حد السرقة ليس لمجرد السرقة، وإنما لما يقترن بها. قال النبي صلى الله عليه وسلم: ليس على مختلس ولا منتهب ولا خائن قطع. المختلس اللي بيسرق فلوس الناس من غير ما تحس، هذا ليس عليه قطع. والمنتهب اللي بينهب الفلوس ويجري، هذا أيضا ليس عليه قطع. والخائن اللي معاه أموال ناس وأكلها عليهم، هذا أيضا ليس عليه قطع. فلا المختلس ولا المنتهب ولا الخائن عليهم قطع، مع أنهم كلهم لصوص، كلهم ارتكبوا كبيرة السرقة. لكن لما كان أصل هذه السرقات عدم تعريض أرواح وأعراض الآمنين للخطر،
لم يكن فيها حد. بيكون فيها عقوبة بحسب ما يرى ولي الأمر، لكن ليس فيها الحد. إذا يشترط في حد السرقة طريقة الأخذ، هذا شرط عند الفقهاء. هل المال المسروق محفوظ في بيت، وبالتالي تؤدي سرقته إلى الترويع وضياع الأمن وتعريض أرواح وأعراض الناس للخطر؟ فطريقة أخذ المال شرط عند الفقهاء في تطبيق الحد. يبقى لو واحد اختلس 1,000,000 جنيه هذا ليس عليه حد السرقة، بينما لو أخذ أقل من هذا المال بكثير لكن فقط اختلفت طريقة الأخذ فهنا يكون عليه الحد. شفت بقى حكمة التشريع الإلهي؟ إذن الموضوع يا أبا قبلة ليس لمجرد السرقة. ولو افترضنا أن الشرع لم يضع عقوبة رادعة لهذا الذي يسطو على بيوت الناس لقتل الناس بعضهم بعضا. السارق هيعرض حياة الناس للخطر، والمسروق الذي سلبت أمواله وروع لو لم يجد عقوبة رادعة لهذا السارق لربما قتله. فحد السرقة رحمة بالجميع، رحمة بمن سرق ورحمة بالسارق. ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب، لكم في هذه الحدود حياة، الحدود تحفظ بها حياة الجميع وهي رحمة للجميع. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. لا تقتلوا أنفسكم، لا تقتلوا بعضكم بعضا نتيجة للسرقة وأكل الأموال بالباطل. فحد السرقة رحمة بالجميع. كان في بلد مضرب المثل في السرقة، فلما أقام فيها الملك عبد العزيز بن سعود رحمه الله الحدود، صارت اليوم هذه البلد أقل مجتمعات الأرض جريمة على الإطلاق. شفت الحكمة يا أبا قبلة؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا قطع في ثمر ولا كثر. من سرق من الثمر فليس عليه حد، أما لو خزن هذا الثمر ففيه الحد، لأنه لو خزن هذا الثمر مش هيبقى الموضوع انهب واجري، لا، ده هيكون فيه تعريض لأرواح وأعراض الناس للخطر. وكذلك لو سرق إنسان غنما بين جبلين فهذا لا حد عليه، لا تقطع اليد في تمر معلق ولا في حريسة الجبل. حريسة الجبل هي الغنم بين جبلين. كذلك من سرق من بيت المال فليس عليه قطع، كذلك من سرق من الكعبة ليس عليه قطع. فهمت الموضوع ولا نقول كمان؟ طيب لو أن سارقا تاب إلى الله عز وجل وذهب إلى القاضي معترفا بجريمته، فهل القاضي يفرح يقول هي سوف نطبق الحد؟ لا طبعا، لا طبعا يا أبا قبلة، القاضي يطرده. عندنا قاعدة فقهية اسمها قاعدة طرد المعترفين، اطردوا المعترفين. وطبعا في نصوص كثيرة في هذه المسألة، ابن أبي شيبة صنف بابا في مسألة طرد المعترفين. فالحد يسقط بالتوبة طالما تاب قبل القدرة عليه. من تاب قبل أن يقبض عليه فليس عليه حد. جاء سارق إلى علي رضي الله عنه وقال إني سرقت فطرده، طردوا. بل إذا أتي بالسارق إلى القاضي والقاضي لقاه أنه ليس من أهل الإجرام، فإن القاضي يلقنه ما يدرأ عنه الحد. أنت شكلك مش حرامي، قل وجدت هذا المال. يقول السارق وجدته، فالقاضي يخلي سبيله. اقرأ فقط باب في الرجل يؤتى به فيقال له أسرقت؟ قل لا. باب كامل في مصنف ابن أبي شيبة في هذه المسألة. حين جيء بلص إلى أبي مسعود رضي الله عنه فقال أسرقت؟ قل وجدته. قال وجدته، فخلى سبيله. وأبو هريرة رضي الله عنه أتي بسارق فقال أسرقت؟ أسرقت؟ قل لا، مرتين أو ثلاثا. فمنهج الحدود في الإسلام منهج عجيب، منهج دقيق، كله رحمة وعدل وحكمة وخير وتقدير للمصالح. وأنا أوصيكم بقراءة كتاب الرحمة والحدود، من أجمل الكتب في هذا الموضوع. لم أقرأ كتابا أجمل منه في بابه.
رابط هذا الكتاب في الرابط الثاني في وصف الفيديو. إذن عدم تطبيق الحدود هذا مدعاه للفساد في الأرض، وتطبيق الحدود بغير فقه هذا مدعاه للفتنة. لذلك لا منهج الملحدين يصلح البشر، ولا منهج منكري السنة يصلح البشر. الذي يصلح البشر ويصلح للبشر فقط هو شريعة رب العالمين. وأنا بتكلم كده لاحظتوا حاجة مهمة؟ لاحظتوا إن منكر السنة مش هيعرف يفهم مسألة حد السرقة، مش هيفهم أبعاد هذه المسألة، لأنه منكر للسنة، منكر للتراث، فبيضطر لتأويل القرآن وإخراج النص القرآني عن معناه، بيضطر إنه يفتري على الله كذبا. عرفتوا الآن الفتنة التي وقع فيها منكر السنة؟ لما أنكروا سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم لم يدركوا فقه الحدود، فاضطروا لتأويل القرآن بإخراجه عن معناه وعن ظاهره. وهكذا كل عك يؤدي لعك أكبر، ولا يستقيم ظل والعود أعوج. عرفتوا الآن أن السنة، سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تعصم عن الفهم الخاطئ للقرآن. فالحمد لله على شرعه وقرآنه، والحمد لله على سنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله على فقه سلف هذه الأمة، والحمد لله على فقه علماء هذه الأمة. إذن الحل يا أبا قبلة ليس بإنكار التراث، وإنما الحل بالتراث، الحل بالسنة، وليس بإنكار السنة. كمل يا أبا قبلة. هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم؟ فهل أنتم بترضوا تشاركوا ملك اليمين تبعكم بممتلكاتكم؟ أكيد لا. فمثل ما أنتم عبيد عندي ما لازم تشاركوني، هن عبيد عنكم ما لازم يشاركوكم. الإلحاد المكرر الممل. عملت حلقة كاملة في الرد على حارس خرافة الإلحاد، لكنهم مفاليس، كل شوية يعيد نفس الشبهة بمنتاج مختلف. لولا فلوس الباتريون لتوقفوا من زمن. لكن خلوني أضيف نقاط مهمة في مسألة ملك اليمين، نقاط مهمة جدا. أولا كما قلنا قبل كده، ملك اليمين في الأصل إنسانة مجرمة، إنسانة اشتركت في جيش العدو لتقاتلك، فالأصل إنها تقاتل، لكن لأنها ضعيفة عشان هي امرأة فلا يجوز أن تباشر بالقتال. لا يجوز في الإسلام أن تباشر قتال امرأة، وكذلك لا يجوز في الإسلام أن تباشر قتال طفل أو عجوز أو عسيف، والعسيف هو الأجير، مع أنهم كلهم في أرض المعركة، لأنهم جميعا ليسوا أهلا للقتال. الإسلام يتعامل مع إنسان، حتى ولو أتى إلى أرض المعركة لقتالك فهو إنسان. فالإسلام لا يسوي بين من يقدر على قتالي ومن لا يقدر على قتالي، مع أن كليهما يريد قتلي. فالذي لا يقدر على قتالي يسبى، ولا يجوز، لا يجوز أن يقاتل. إذن السبي في الأصل رحمة. وبعد انتهاء المعركة، بعد أن تنتهي المعركة، الحاكم المسلم يرد هذا السبي إلى جيش العدو بلا مقابل، أو بمقابل أسرى مسلمين عند العدو. قال الله تعالى: فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. إما منا بعد تمتن على السبي بردهن بلا مقابل، وإما فداء مقابل أسرى وسبي عند العدو. طيب الآن خلاص مفيش سبي، مفيش عدو بياخد سبي النهاردة، في معاهدات بعدم السبي. إذا نلتزم بهذه المعاهدات التي عاهدنا عليها. إنما أنت عاوز جيش العدو يسبي نساءنا وإحنا مش عارفين حتى نفديهم بسبي من عندهم. المشكلة إن شبهات الملاحدة كلها من هذا القبيل، تفترض افتراضات تخرب الدنيا. طيب السبي في الإسلام، هل بعد سبيهم بيعاملوا زي ما الغرب كان بيتعامل مع السبي في العصور الوسطى؟ لا والله، السبي عندنا يزوج، السبي عندنا يزوج ويأخذ من أموالنا. قال الله تعالى: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. زوجوا العبيد والإماء
واللي عاوز يتحرر ساعدوه على ذلك بالمكاتبة وادفعوا له المال حتى يصير حرا. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم، اللي عاوز المكاتبة، اللي عاوز يصير حرا، فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. آتوهم من مال الله الذي آتاكم، اللي هم أتوا من كم يوم علشان يقاتلونا. طيب هنا سؤال، أين كانت هذه السماحة مع الرق في الإسلام على أرض الواقع؟ فين هذه النصوص على أرض الواقع؟ وطبعا من يطرح هذه الأسئلة لم يقرأ التاريخ جيدا، لأنه في الإسلام لم يزوج السبي ولم يعطوا المال فقط، وإنما صاروا رؤساء دول. صاروا رؤساء دول. دولة المماليك في مصر، المماليك ما ملكت أيمانكم، حكموا مصر والشام 600 سنة. 600 سنة. نصف تاريخ مصر في الإسلام كان بيحكمنا مماليك، كان بيحكمنا من أتوا في الأصل يوما لقتالنا. فالسبي لما وجدوا الرحمة في الإسلام وصاروا أسوياء نفسيا وليسوا مرضى نفسيين كضحايا الحروب العالمانية الغربية اليوم، لما صاروا أسوياء نفسيا، لما أكرم السبي وأسلم بعضهم، صار بعضهم قادة لدول إسلامية، وبعضهم صاروا أئمة في هذا الدين. يعني ابن سيرين، مجاهد، الحسن البصري، عطاء، سعيد بن جبير، كثير من الأئمة، كل هؤلاء كانوا من السبي. ملاحظين حاجة مهمة؟ نفس القصة، الرد على شبهة ملك اليمين من التراث. لكن منكري السنة لما أنكروا السنة اضطروا لتأويل النص الشرعي، النص القرآني، بإخراجه عن ظاهره وعن معناه، فافتروا على دين الله كذبا. فمن آمن بالقرآن والسنة وفقه هذه الأمة لن يحتاج إلى هذا العك وإلى هذا الافتراء على دين الله عز وجل الذي يفعله من يسمون بالقرآنيين. نشوف الآن آخر نقطة طرحها أبو قبلة. لاحظوا أنه بالآية في فرق بين أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم، يعني رجل مسلم بيحق له يكون عنده زوجات وأيضا ملكات يمين. دي نقطة مهمة جدا، وبالفعل هي محور الحوار في قضية ملك اليمين. الإسلام نعم يجيز للرجل المسلم أنه يكون عنده ملك يمين، لكن هذا في حال واحدة فقط، وهي أن تكون ملك اليمين أسلمت أو تكون من أهل الكتاب. لو لم تسلم ملك اليمين أو تكون من أهل الكتاب ما جاز لمسلم أن يقترب منها. فالمسبية المشركة باتفاق جماهير أهل العلم وإجماع الأئمة الأربعة مالك وأحمد والشافعي وأبو حنيفة لا يجوز وطئها. قال ابن قدامة في المغني: من حرم نكاح حرائرهم من المجوسيات وسائر الكوافر لا يباح وطئ الإماء منهن بملك اليمين. وقال ابن عبد البر: على هذا جماعة فقهاء الأمصار وجمهور العلماء، وما خالفه فشذوذ. وقال النووي: المسبية من عباد الأوثان وغيرهم من الكفار الذين لا كتاب لهم لا يحل وطئها بملك اليمين حتى تسلم، فما دامت على دينها فهي محرمة. فما دامت على دينها فهي محرمة، فهي محرمة يا أبا قبلة. مشكلة دعاة الإلحاد إنهم بيصوروا كلهم ما فيهمش حد منصف، كلهم بيصوروا قضية السبي إن هي للشهوة، ولو كانت شهوة مجردة لما حرم الإسلام وطئ الإماء المشركات. وكل مسبيات العرب، لاحظوا هذه النقطة، كل مسبيات العرب كنا مشركات، كل السبي في أرض العرب كان من المشركات. فالإسلام إذن في الواقع العملي يحرم إن المسلم يقترب من ملك اليمين. لكن لو أسلمت أو لها كتاب بيصير لها صورة عقد نكاح. طيب لو واحدة رفضت هذا الموضوع، ما المشكلة؟ تكاتب، والمكاتبة بإن هي تدفع قسط زهيد من المال في مقابل تحرير نفسها. وهذا طبيعي في حق من أتى لقتالك، إن هو يفدي نفسه ببعض المال حتى يصير حرا.
ومع دفع أول قسط لا يجوز للرجل إن هو يقترب منها، وطبعا المسلم يدفع لها المال حتى تصير حرة. فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. آدي كل القصة في ملك اليمين. نفسي أشوفك الآن وانت بتتفرج على هذه الحلقة كيف يكون وجهك. آدي كل قصة ملك اليمين، أشهر شبهة عند الملاحدة بيكرروها ليل نهار، يغير منتاج ويعيد نفس الشبهة، مفاليس. ملك اليمين في الأصل رحمة، لأنه لا يجوز أن تقاتل لأنها امرأة. ملك اليمين لا يجوز لمسلم إن هو يقترب منها حتى تسلم. ملك اليمين لها حقوق، تزوج وتؤتى من المال، وإذا أرادت أن تصبح حرة تكاتب. وعشان كده، عشان هذا الكلام، أغلب ملك اليمين في التاريخ الإسلامي لم يكاتبوا. هيكاتبوا ليه أصلا؟ لما وجدوا الأمان والستر والمسكن والنفقة وعدم الظلم ولا الأذى بأي قدر في ظل دولة عزيزة قوية، اللي يخليهم يكاتبوا؟ لماذا يكاتبون؟ لما وصل المماليك لحكم مصر وصاروا رؤساء الدولة والقادة والوزراء كلهم مماليك، وكان أياميها في حرب مع التتار، فالمماليك طلبوا أموال من الشعب علشان يجهزوا الجيش. قال لهم العز ابن عبد السلام رحمه الله سلطان العلماء، قال لهم على فكرة انتوا نسيتوا تكاتبوا، كاتبوا افدوا أنفسكم بالمال وبعد كده اطلبوا أموال من الشعب. شايف ظلال الدولة كانت عاملة ازاي؟ هذه كانت دولة الإسلام. طيب لو مسلم عقله خف وأراد أن يزني بمسبية، أراد أن يزني بواحدة من السبي، سواء كانت هذه المسبية مشركة كتابية أسلمت أيا كانت، فهذا يقام عليه الحد، يقام عليه حد الزنا. تحب الآن أوريك ماذا جرى في الحرب العالمية الثانية اللي حصلت من كم سنة؟ تحب أوريك ماذا فعل الملاحدة السوفييت في ذاك الوقت؟ هل عوقب جندي واحد من الجنود السوفييت على اللي عملوه في الألمانيات بعد اجتياح ألمانيا؟ 2 مليون حالة اغتصاب بعد اجتياح ألمانيا خلال أيام قليلة، وكان هذا بعلم قادة القوات السوفيتية في ذاك الوقت. هل عوقب جندي واحد؟ في الإسلام يا أبا قبلة، في الإسلام الذي تهاجمه ليل نهار، في الإسلام الذي يكتوي به قلبك، في الإسلام من زنى بمسبية يقام عليه الحد، ومن اغتصبها فهذا أقرب للحرابة، جريمة كبرى. في الإسلام قال النبي صلى الله عليه وسلم: إخوانكم خولكم، إخوانكم صاروا إخواننا، إخوانكم خولكم، جعلهم الله تحت أيديكم، فمن كان أخوه تحت يده فليطعمه مما يأكل وليلبسه مما يلبس. يوكله زي ما بياكل، يلبسه زي ما بيلبس، ولا تكلفوهم ما يغلبهم، فإن كلفتموهم فأعينوهم. ومن لطم، مجرد ما يلطم مملوكه يصير حرا من غير بقى مكاتبة ولا فلوس ولا أي حاجة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لطم مملوكه أو ضربه فكفارته أن يعتقه، ولا يقل أحدكم عبدي أمتي، وليقل فتاي وفتاتي. أمر أشبه بالتبني. تبني لمن أتى من أيام لقتالي. لما توقد المعارك وتحترق الأكباد سيرى من أتى لقتالنا عظمة منظومة التشريع الإسلامي، سيرى الرحمة في هذه المنظومة التي تحمي أهله لو تم سبيهم من أرض المعركة. والسبي لا يكون إلا في أرض معركة. قال الله عز وجل: فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. الكلام ده بس في أرض المعركة، وإلا عمرو بن العاص رضي الله عنه لما فتح مصر لم يأخذ نساءها سبايا، فالسبي بيكون فقط في أرض المعركة لمن أتى لقتالي، فهذا السبي رحمة به. فنظام التشريع الإسلامي رحمة كله، وعدل كله، وحكمة كله، وخير كله. أما الإلحاد فهبد كله، وعك كله. هل هناك مانع إلحادي مما فعله الجنود السوفيت في الألمانيات؟
هل في مانع إلحادي يمنع من كده؟ هل هناك قيمة أصلا للإنسان في الإلحاد؟ هل هناك أصلا كلمة إنسان في الإلحاد؟ أتمنى فقط أن تفهموا إلحادكم، لأن هذا نصف الطريق نحو تجاوز هذه المرحلة، هذه العقبة. You are a failed experiment in mutation. Peter, You that's are enough. a side effect to an evolutionary process that cares little for individual lives. You are a failed experiment in mutation. You are a failed experiment in mutation. يقول الشيخ أحمد الخليلي مفتي عمان أنه اجتمع في إحدى ليالي رمضان بمجموعة من المشايخ والعلماء والقراء في سنة 1973، ومن ضمن الحضور كان الشيخ الحصري رحمه الله، والشيخ أحمد زكي مدير مكتب الشيخ الغزالي رحمه الله. وكان في ذلك الوقت الإلحاد الشيوعي يملأ الدنيا، فكان أي مجلس علمي بيتناول هذا الموضوع. كانت قلوب الناس تمتلئ رعبا، وقلوب الملاحدة تمتلئ غرورا وإعجابا. المهم خرج الشيخ أحمد زكي في هذا الاجتماع وقال لهم على فكرة الشيوعية سوف تنتهي قريبا، وسوف تكون عبرة للناس، وأول ما سينتهي هو الاتحاد السوفيتي. طبعا هذا الكلام الذي دار وصل لبعض الساسة كما يقول الشيخ أحمد الخليلي، فالساسة ضحكوا على هذا الكلام وقالوا شوفوا رجال الدين ماذا يقولون. سنوات قليلة وينهار الاتحاد السوفيتي، وبالفعل كان هو أول من ينهار، وبعدها بقليل يتفكك الإلحاد الشيوعي في العالم كله. وخرج بوريس يلتسن رئيس روسيا السابق ليقول إيه الهبل اللي كنا فيه ده؟ الإلحاد الشيوعي في دولة بحجم الاتحاد السوفيتي كان مصدرا لتدمير هذه الدولة، لكننا أثبتنا في النهاية أنه لا مكان لهذه الفكرة في بلادنا. للأسف بعض الناس تغرهم المظاهر، لا يفكرون في واقع الأمور، لا يفرقون بين الأفكار الصلبة وبين الأفكار الهشة المزخرفة المغرورة. ينسون أن الله وحده هو الذي يولج الليل في النهار والنهار في الليل، وهو الذي يقدر كل شيء بحكمته وإرادته. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا، ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. يعني تخيل الإلحاد الشيوعي اللي كان محمي بقوة أكبر جيش في العالم، جيش الاتحاد السوفيتي، كان الناس يجبرون إجبارا على الإلحاد، وكان يقتل رجال الدين علنا لمجرد فقط أنهم رجال دين، بل أي حد بيذهب لمسجد أو كنيسة أو معبد بيكون هدفا. تم تأسيس رابطة الملحدين العسكرية، وكان أعضاء هذه الرابطة 3.5 مليون إنسان، لإجبار الناس على الإلحاد بالقوة والقتل. بحلول سنة 1940 كانت رابطة الملحدين العسكرية قتلت 100 أسقف مسيحي، وعشرات الآلاف من رجال الدين، وآلاف الرهبان، وآلاف الأشخاص ممن يذهبون إلى المساجد أو الكنائس أو المعابد. الإلحاد الشيوعي كان مرعب، راح فين؟ فجأة طار. أما الإلحاد الجديد فإنه مبني على السهوكة والمظلومية، وطبعا هذا الكلام تفضحه الأرصدة البنكية التي صارت بالملايين. على فكرة أنا عندي سؤال ليك وأتحداك أن تجيب عنه. كم دخلك الشهري من الباتريون والانتساب والبيبال ومش عارف إيه؟ كم دخلك الشهري من هذه الأمور؟ كم دخلك الشهري من محاربة الإسلام؟ أتحداك أن تجيب وأن تصرح وتعلن هذه الأمور. وفي الختام، وكما قلت في الحلقة السابقة، إذا أردت أن تكذب النبي محمد صلى الله عليه وسلم فما تجيبليش شبهة هنا ولا شبهة هناك. صوت أنت عملت إيه يعني؟ أنت مطالب بتقديم نظرية تفسيرية إلحادية مكتملة تحلل من خلالها كل
براهين النبوة. لو لم يكن النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبيا فكيف جرى كل هذا في سيرته؟ كل هذه المعجزات والآيات والبراهين والبشارات بقدومه صلى الله عليه وسلم قبل أن يأتي، وهذا القرآن بكل هداياته وعجائبه وعلومه. وكيف نزل هذا القرآن مفرقا حتى كملت الشريعة وتمت؟ كانت آيات تنزل هنا في هذه الصورة وآيات في صورة أخرى، ثم تنضاف آيات قبلها وآيات بعدها، ثم نكتشف في الأخير أننا أمام بناء متكامل. كيف أتى هذا القرآن مفرقا ثم يأتي في الأخير بهذه الوحدات البنائية لكل صورة؟ ثم كيف يخرج النبي محمد صلى الله عليه وسلم قبل أن يموت ليقول للناس الدين تم وكمل، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، ثم يموت بعدها صلى الله عليه وسلم مباشرة. إما أن تقدم نظرية تفسيرية إلحادية تحلل من خلالها كل هذه الأمور، وإما إنك تشوف لك شغلانة تانية. ده المنطق. وفي الأخير لا تنسوا مشاهدة حلقة 10 أسئلة أتحدى بها منكري السنة. رابط الحلقة في أول رابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق. ولا تنسوا نشر هذه الحلقة بين متابعي هذا الشاب، لعل الله يهدي من يفتن نتيجة لهذه الشبهات الوهمية المغرورة. يعني لا أحد يستطيع أن ينكر ما يسمى السنة وإلا هو غير مسلم أصلا. يعني لا أحد يستطيع أن ينكر ما يسمى السنة وإلا هو غير مسلم أصلا. هدانا الله وإياكم جميعا، نلقاكم على خير وكل عام وأنتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سأصرف عن آياتي الذين يتكبرون في الأرض بغير الحق وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الرشد لا يتخذوه سبيلا وإن يروا سبيل الغي يتخذوه سبيلا ذلك بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين والذين كذبوا بآياتنا ولقاء الآخرة حبطت أعمالهم هل يجزون إلا ما كانوا يعملون